كم كم من الأمور رأيتها وشهدتها من هذه الدعوات المجابة لرجال صالحين ولي قصة مع كافر وستعجبون الله يقول أما يجيب المضطر إذا دعاه قال العلماء وإن كان كافرا الكفار الذين في البحر يدعون الله أن ينقذهم فيدعو فالله يجيب دعوتهم، فإذا خرجوا إلى البر أنكروا وعادوا إلى شركه. الله يجيب دعوة المضطر وإن كان كافرا. في مرة من المرات قابلت أحد العلماء وهو بروفيسور في البحار. وكانت له مشكلة. فقلت له أراك اليوم غير مرتاح. قال نعم. لم أنم طوال الليل. وكنا قد تباحثنا في الإعجاز العلمي في القرآن ومقتنع أن القرآن حق ولكن إيمانه بالله يعني خائف من زوجته وخائف يسلم من أهله وزوجته وأقاربه والمجتمع وكذا متردد فقلت في نفسي اسمع يا بروفيسور أنا أطلب منك أن تقوم الثلث الأخير من الليل الثلث الأخير فان الله ينزل الى السماء الدنيا. ادعو الله مخلص وموقن بان يفك عنك مشكلتك وان يرفع عنك هذه القضيه وهي قضيه مزعجه له جدا. فرايته بعد يومين وهو مبسوط فرحان. ها كيف حالك يا بروفيسور؟ بخير تمام. أتدري ما الذي حدث؟ قلت له ما الذي حدث؟ قال قمت في الليل كما قلت لي، ودعوت الله كما اخبرتني، وذهبت الى مكان العمل الذي فيه المشكله. قال ما وصلت الى الموظف الذي المشكله عنده حتى قال لي هو قبل ان اقول له، قال لي يا بروفيسور المشكله انتهت. المشكله انتهت. قلت له هذا درس عملي لك لترى أن الله يسمع ويجيب دعوة المضطر والله لقد رأيت دعوات تجاب كما قلت لكم في دقائق وساعات وإن الذي يدعو لا يسمعه الذي هو عنه يعني ما في بينه وبينه غير خمسة أمتار ستة أمتار لا يسمعه لكن رب العرش سمعه واجابه اما يجيب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الارض اله مع الله ولذلك تريد النجاح دق الباب اطرق الباب وثق صلتك بالله ادع الله وستجد الجواب